السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم يا شباب، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير طيبين. اليوم حنغير شوي، حنلعب Sea of Thieves مع محمد وممكن الشباب يجونوا. نبلش أول مرة طبعا بنلعب هال game. Loading. قبل ما نبلش لا تنسوا الاشتراك بالقناة وال share وال follow. Let's go. معي يا محمد؟ ايه معك. يلا let's go. Rare treasure. Okay نشوف شو حيصير. On your journey toward becoming a pirate, you have to customize your choose character. Okay هلا بدنا نساوي ال character. Okay ثواني بس قبل ما نسوي ال character. طبعا يا شباب ال Discord موجود في الوصف، وال social media تويتر كلهم موجودين. طبعا حياكم الله يلي حابين يدخلوا على Discord، اهلا وسهلا فيهم. Go live. Okay اخترت سويت ال character تبعك ولا ما سويته؟ سويت ال character تبعي. كيف سويته؟ كيف شكله؟ شكلت، فيك تحط انت رقم واحد بتعمل له favorite. طيب انت كيف سويت skip؟ اذا بدي اسوي skip رجعوا عم يعيدوا له link. حط skip. ما في skip، يقول لك بدك تطلع على ال desktop. طب نرجع نشوفها. استنى شوي هلا قدام شوي تطلع. ما اخترت ال character. ما بعرف، لا عادي جرب هلا. مين فيكم لعب هي اللعبة؟ حطوا لنا في التعليقات لو عندكم اي tips اي شيء تخبرونا اياه كمان حطوا لنا في التعليقات. طيب enter to continue. مين اخترت انت؟ اي واحد؟ هذا باين عليه انا اخترت مجموعة، اخترت مجموعة. فيك تحط ال page down بغير لك اياهم، بس اللي بدك اياه حط عليه واحد، حط عليه رقم واحد. بيروحوا ليش اللي هي اذا حطيت page up؟ لا ما بيرجع. كم واحد فيني اختار؟ كم واحد انت اخترت؟ كلهم اخترتهم بس شكلت يعني. لا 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 يوسف. أنا قعدت لي شي ساعة فيهم عم بختار. شكله كله على الفاضي. ليه؟ ما بعرف لسه، بدنا نشوف كيف نفوت أونلاين. طيب هي اخترنا. adventure. okay. أنا على هاي الصفحة. أنت على هاي الصفحة. طب بدنا أول شي نفوت نجرب على حالنا ولا شو؟ settings. ما بعرف شو بدك تساوي. gameplay، video، graphic settings. Sail freely across the wave. Play an epic adventure. Play tutorial. Battle other crews in. طيب نجرب ال adventure. Adventure يلي بدك. It look like this your first time playing Sea of Thieves. Before setting come to play through the voyage tutorial. Learn the basics. Okay, العاب هي اللي عملوا لنا عليها ال tutorial الاول وحدة على اليمين فوق. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مساء الخير. هلا هلا، مساء الخير، كيف الحال؟ الحمد لله، شلون؟ طيبين؟ بخير الحمد لله. سؤال، ما فينا نفوت مع بعض؟ هلا مساء النور. هي بدنا نسأل فيها عدول. خلي عدول على جنب. خلي عدول على جنب، كان عم ياكل هلا كمان شوي وبيجي. مشغول، خليه يا شيخ. اليوم اليوم الأحد. اليوم الأحد. خليني ابعث له voice، بس رح ساوي mute عشان ما يطلع بالتسجيل. يا شيخ. ايه يا فارس، نزلتها؟ لا. ليه؟ على Steam هو؟ لا، على Xbox. ايه. فات عندك حمد ولا لسه searching؟ ايه فات عندي ضجة يا احمد. تعمل mute ولا بتعملها مونتاج؟ لا، اعمل mute على المونتاج. اشتغل لك على المونتاج كمان عشان اروح لك صوتك، ولا شو رايك يا فارس؟ ايه. اي tutorial ال Sea of Thieves يا عدول؟ اذا فاضي تعال Discord، هو ال expert تبعيتنا. فتحت ال Xbox يا فارس؟ ايه. ايه. ثواني. بدك تفوت على ال Game Pass. You look a little worse for wear, my friend. You must be on quite the journey. I should eat something if I were you. A full belly can do wonders for your spirits. يا هلا والله. Once you're in good health, you'll speak properly. شو انت بتحكي من تليفون فارس ولا من ال PlayStation؟ جميع ما سبق. لا بس صوتك كأنه هيك، كأنك انت قاعد بصندوق. كويس. شكلك قاعد جوا ال PlayStation بتحكي منها. ما في PlayStation. قاعد جوا Xbox. شو بعرفنا قاعد جوا ايش؟ قاعد جوا الغرفة. جوا trash طال عمرك. Hold Q to open equipment. ليش يا لطيف؟ المهم ردا على سؤالك يا سيد احمد، ايش ال tutorial؟ اي tutorial؟ You look better already. Thieves. شوف عم Maybe سوي even strong enough to reach the Sea of Thieves. لحظة لحظة شوي، لحظة شوي. وانا مش حفوتها، انا Don't look so حفوت انه اقول لك surprised. كيف تفوت وتدخل محمد These معك. days they call me the pirate لانه lord. انا But back when I discovered this place, I was just a شهر bold محمد. explorer like you. لانه I اذا dreamt فوت of العب راح finding تلاقيني هيك دقيقتين uncharted وتسمع شخير على waters filled الميكروفون. with treasures and rife شو with هو؟ danger, where every راح sunrise brought تلاقيني a هيك new شغلة دقيقتين adventure. ثلاثة وتسمعني You've been بلشت اشخر على brave to make it this الميكروفون. far. Not many do. Now you've one last crossing to make. عندي هون. You'll want some trusty دقيقتين steel ثلاثة on your بينام. side, though. There's a sword in those trees whose owner doesn't seem to need it anymore. بعد بدري يا عدول، كم الساعة؟ متى تقوم يا عادل؟ 8 7؟ مين عادل؟ الصوت يقطع. عدول. الصوت يقطع. أقطع ولا كيف؟ يعني طيب هو يعتمد، يعني مثلا اليوم صاحب الساعة 3:30 الفجر. لا، دخل في مويه كذا. والله دخل. والله النت الكويس اللي كان عندك، الحين صوتك داخل في مويه. مي؟ والله صوتك داخل مويه. ثواني ثواني ثواني، كانك تسمع شو يقول يا احمد؟ لا صوته بعيد. وين راح السيف؟ There's far more to being a pirate than a blade in your hand and a love of other people's money. ايش اللي يدخل معانا It's about هون؟ finding your way through ancient caverns by labyrinth, رجال تعبان، ايش يدخل معانا؟ long lost treasures. جاي يعلمك، كيف بده يعلمك كيف تدخل مع محمد؟ السلام عليكم. يقول لك دقيقتين 3 دقائق بينام على الميكروفون. ليه بعد بدري؟ الساعة عندكم كم؟ 9 9. For all that, you'll need the right equipment. You can start by taking this old shovel. احمد انت مدير تصحى الساعة 10. I stole a few belongings around here back in the day. The map will show you the كمان way. بلعب شوي وبدي اقوم كمان. لا تصدق يا علي. بتلاقي بس الساعة 11 بقول لك بصحى الساعة والصوت مرة قطع يا شيخ. طيب انا شو اسوي؟ Use your map to find the treasure marked with X. طيب okay، بس انا وين انا هلا؟ اصبر، كيف بفتح ال map؟ كيف بدنا نفوت سوا؟ فوت سوا احمد دغري. ال tutorial، انا عم بلعب ال tutorial. انت لعبت ال tutorial خلصته؟ لا فتت معك، بس مو tutorial، هي adventure هاي. شو على فكرة adventure؟ اذا بس فاتت حدا مش قادر افوت معك. طبعا كيف بعرف انا وين واقف؟ طيب كيف ما في map، ما في mini map، ما في شيء؟ بدك تطلع على الخريطة هي اللي معك، تتأكد انت وين مكانك بالضبط في الخريطة، حاول تقرأ تفاصيلها. اول ضربة يعني الكنز. بعدين اذا فات محمد مش قادر افوت معك. لا ما فات محمد، لسه فتت. انا هني بال game، بس كيف بدي افوت هيك؟ Are we free؟ شو هو؟ احنا قائمة الأصدقاء؟ انا بس عم ساوي، ما بعرف انه عم يقولوا لي هاي اول مرة تفتح ال game لازم العب هاي احسن اول. بفكر كانت معدي فوت سي، شو كانت تسوي؟ شو هو؟ Ah, my old chest. Let's see if she still hides her استنى الشباب secrets. ليجوا. هلا فارس كمان نزلتها؟ لا. امتى حتنزل؟ طب انا اطلع من هون يا عدول؟ خلص ال tutorial. A fine weapon. She'll serve you well out there. ايوه بدنا نستعمل ارقام فيها هاي. There, now you look like a true pirate. Nice nice. There's plenty more to see, so why not stretch your legs and explore? I'll be here when you're ready to leave. ضيفني واحد عندك صح؟ انا ضايفك عندي؟ لا. اخر ايامك. Well now, I say you're as ready as you'll ever be for what's ahead. Okay انا جاهز، انت خلصت محمد؟ Allow me to show you the path. وين الكنز؟ وين الصندوق تاعته؟ The shroud is beginning to part, but you have one more task before your journey continues. You may be ready to sail, but your ship still needs repairs. Go and tend to her wounds. كيف بدي اشيل هدول من ايدي؟ من عنده الصوت هذا؟ اي صوت؟ لا الصوت ازعاج. X بتشيلها بس X. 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 طب كيف بدي اشوف الاسلحة اللي معي؟ E T Q على mouse. Q mouse bot. كيف؟ انا مثلا شلت هاي T، لا P P P P. لا ال P اعطاني هذا عشان اعبيه قبل اياه. شوف حرف ال F. ال F بخليني امسك هاي. okay ايوه. شوف حرف ال Z، لا ال Z هذيك emojis. ليش صوتك بعيد يا عدول؟ بس F. والله ما غيرت. ما غيرت شيء بالصوت. يا ما انت الصوت. سمعانه يا فارس؟ بعيد وضعيف مقطع. هذا ايش مكتوب؟ وينه هذا الحبل عامل لي هذا back of the بس F يصير وين؟ هذه؟ هلا هون شو عم يقول لي عدول؟ عم يقول لي press F، بس وين؟ ما عم يشتغل شيء. press F عشان تكبس على الشغلات، بس بدك تصلحها هاي اول ولا لا؟ صلح ال sail، ارفع ال sail، ارفع ال sail. وين؟ عشان ترفع ال sail روح اول وحده على يسارك او الثانية. الثانية. الثانية مش هاي الصغيرة. لا الصغيرة، ايوه. هي هي. شدها، شدها ورا. هذا شو نحط له؟ سوبر التيكو، super glue؟ لا. Find wood. لقينا. انزل انزل تحت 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 تحت. ايه عم حاول ارجع، عم حاول شيل هي. تحت تحت كمان، تحت كمان، سلالم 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 كمان. في طابق ثاني قدامك بالضبط. ايوه هذا. ايوه بس نفس شكل هذاك. كده انا بدلك، الحق علي بدلك يا معفن. هلا صلحها. طب ضيفنا على ال Xbox. بس ما مرة. كمان look after your ship, it's will take. Okay, then hold Q to view your equipment. E ولا ايه اخرها؟ Okay خلصنا. هلا شو بدنا نسوي؟ Select the bucket using okay. طيب press A to scoop. فيها مي يعني السفينة؟ يا احمد. ايوه. صباح الخير. صباح النور. شو اسمك على الاكس بوكس؟ شو اسمك على الاكس بوكس؟ نفسه VIP احمد. طالع 007. طالع مش موجود. كيف مش موجود؟ والله ما بدي. Check in game tag and try search again. We couldn't find that person. من الآخر. ثواني. طيب خلصنا، انا شو بدي اسوي؟ بقدر اطلع هلا؟ يا عدول. اطلع صوتك معي. صوتك بعيد. انت سمعانه يا فارس؟ قطع. ها؟ قطع. الصوت عندي طالع بعيد. شو سوي يا عدول هلا؟ بقدر اطلع ولا شو؟ عدول. عدول. ايوه. بقدر اطلع هلا؟ عدولة عدولة. بقدر اطلع هلا ولا شو ساوي؟ هلا السؤال الاهم، سامعيني ولا لا؟ مش فاهم. صوتك بعيد جدا، ما بعرف انت محمد سمعانه ولا مو سمعانه؟ صوته بعيد ولا عادي؟ والله ايوه الصوت بعيد. فارس صوته بعيد ولا واضح؟ بعيد جدا. بعيد صوتك يا عبدول، وين حاطط المايك؟ يا عبدول اطلع وارجع. الو الو عبدول. Are you sure you want to quit the game? okay راح اطلع من هاي. hello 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 hello. حاول اعلي الصوت من عندي بالديسكورد. الو عدول جرب احكي هلا. الو خلاص سويت صوتك انا 200% على ديسكورد. ممتاز. طيب انا هون بال main menu. okay حساوي وانا عادل، اهلا فيك، تشرفت. اهلا اهلا، تشرفنا فيك. بس هون بالمنيو انت بس تفوت المنيو بقول لك شو تسوي. بعدين اقول لك انت تضيف. حاول اني اضيفك. طيب اضيفك اضيفك اضيفك، كيف بدنا نضيفك؟ انا هلا بالاكس بوكس. والله عارف. ال social. روح على الاكس بوكس app Game Hub، ما تروحش على الاكس بوكس. اسمه حسنين. حسنين ولا حسن واحد؟ لا حسن واحد ونص. بتروحش على الاكس بوكس الخضراء، روح على ال Game Hub اكس بوكس. طيب ايه انت قل لي شو ال username تبعك؟ AD 4 مرات OL 18. شو الرقم؟ 15. 16. وصلك؟ عدول 18 صح؟ عدول 18. ايوه لونه اخضر حاطط هيك مثل. حاطط شيء المفروض عندي تبع Battlefield، Battlefield 4. شو؟ المفروض ال profile افاتار المفروض اللي هي ال Battlefield 4، character Battlefield 4. لا طالع لي، وطالع لي انك offline. لا اسمعني، مش 4 O، 5 O، 5 5 5. في واحد ماخذ ال account هذاك. اعتمدي على 5 5 5 5. هينا هلا فتحت ال profile. ايوه 5. ايوه 5. تاكلك الخنفسة. هذا بعثت لك، وصل؟ وصل. ومحمد شو اسمك انت؟ خلينا نضيفك مشان هيك ما نشوفك بال game. محمد شو اسمك انت محمد؟ محمد شو اسمك؟ اسمك علي. حاطط صورة سيارة؟ شو بعرفني شو حاطط؟ شو محطوط VIP محمد 02 ولا 2؟ 2 2. طيب وصلك شيء على ال Xbox invite من عندي؟ Are you hungry? Morning. باقي فارس. لا بس كيف بدي اعمل لك add؟ شوي شوي. بدك تروح تكبس على ال profile تبعه right click add. ها؟ شو عم صح؟ ايش عملت سفينة؟ لا عملت سفينة 4 ولا 3 ولا ايش؟ فهموني ايش اللي بيصير؟ شو هو؟ لكن واحد راح يفوت. انا موجود بال main menu. محمد وين انت؟ اهلا استاذ، موجود معك عارف. شو سوي؟ سوي شيء انا من عندي ولا شو؟ يا عدول. لحظة هاي بحاول ابعث لك invitation. ابعث لي invitation. بس قصة انه عم بيطلع للكل offline، انا ما بعرف ايش الغباء هاي. مش انت مش اول واحد بيحكي لي اياها على فكرة. انت لا خليني اشوف لانه friends. لا انت هلا طالع online، ال offline كان الأربعة او. okay لا انساك، هذاك واحد ثاني ماخذ لك خطبة. قبل ما ادخل ادخل هاي على ال Xbox حاولت اصير هذاك بس طلع في واحد ماخذ. المهم بعثت لك invitation، وصلتك؟ وين بعتها؟ هلا انا بعتها من ال game، بس المفروض تطلع تشوفها على ال game companion. Game 5. تسمعينني الآن؟ لا ما في. طيب أعود. لا لا كنت جرب مرة ثانية. يعني حتى المفروض حتى لو وصل لك زي Windows notification لما بوصل لك message. انا بعت لك invitation فتعمل مثلا ولا مش عارف ايش. يمكن وصلت 3 minutes ago، بس كبست عليها قامت راحت. Open فاضية. ترجع تبعت؟ شايف بعت واحد ثاني من شوي، فالمفروض لا ما وصلت. لا دير بالك مرات هي بتطول شوي لتاخذك لل game عندي. هذا هبل من عندهم. ما فيني انا من ال game طلع ال social مثلا friends او شيء؟ هي من ال game روح على adventure. Adventure مشترين. كم واحد بده يلعب؟ مين بده يفوت؟ نزلت عندك فارس ولا لسه؟ فارس عم تسمع تكنو فاضينا. ثلاثة. طيب أنا وأنت ومحمد. طيب اختار bigger team هاي. Okay. Close crew، close crew. Close؟ Close اي. تمام confirm. okay تمام. تحت هيقول لك كريس مثلا واحد ولا I ولا مش عارف ايش عشان تعمل invitation. invite friend. invite friend. عندي friend list طويل. بغض النظر تكبس عليها. عدول محمد confirm invite sent. وصلتني. محمد عن notification، انت هلا ب Xbox عن صورة، عند صورة ال profile تبعك في notification، لازم يوصلك notification تدخل عليها. يلا يا محمد. هاي يا فارس نزلته لسه. بلش. محمد موجود معنا. انت ليش على اسمك في لون احمر؟ ما بعرف ليه. connection. طيب okay بلشة يعني؟ عادي عادي خلص بلش وبرجع فوت ثاني عادي. طيب فارس نرجع لموضوعنا يا فارس. نزلتها ولا بعد؟ نزلتها؟ بجد يا فارس نزلتها؟ نايم فارس ولا صاحي؟ عم تسمعوا انت يا عبدو؟ فارس. كيف؟ مهم يا سيدي العزيز، اشتغلت في مكان يعني بدي اقول الحمد لله وبدي اقول يعني استغفر الله العظيم نفس الوقت. اشتغلت هلا عند مكتب سيارات بيع وتأجير وشراء، تمام؟ تمام. اللي عم بيصير كالتالي، انا المفروض شغل محاسبة وشغل بعض الشيء. okay. الصوت كان بعيد، سمعت شوي طراطيش بس رجع راح. اصبر. في حدا فاتح ميكروفون بال game؟ محمد احكي. انتوا الاثنين صوت طلع صوتكم هون وهون. طيب وين اوضح؟ الاثنين نفس الشيء. طيب هلا بس تبلش ال game بنشيل صوت ال game. نسكر، نسويها push to talk صح؟ المهم انت صوتك بعيد على Discord يا عبدول، بدك تعلي الصوت من ال setting او تشوف لك تعلي صوت المايك. والله محطوط اعلى شيء، اقسم بالله محطوط اعلى شيء في كل مكان، ما غيرت انا. ما بعرف. Another new face. That was quite the celebration when you arrived. I'm not surprised you don't remember. The pirate lord told me to expect you. I hope you are prepared for the adventure that awaits and the danger. You'll need gold if you're to prosper, but there are ways to see to that. Several trading companies have a presence across the Sea of Thieves. Here on this outpost, you can meet with the Gold Hoarders, the Merchant Alliance, and طالع صوتي بال game، انا شلته. Don't be fooled These aren't the stuffy bureaucrats you're used to. Hi. They'll readily pay pirates who are willing to take فينا نغير ال FOV. Make yourself known and they'll offer you voyages to prove yourself. Think of them as an initiation or a way to make coin, if you prefer. Ahoy! You'll find your ship waiting outside, as well as food and supplies, if you know where to look. يا عدول. For a greater challenge. عدول. Come back. نعم. فينا نغير صوت ال، مو صوت الهي، فيني يا اخي نسيت شو كان، شو كنت عم بسألك. ال view، ال view. ايه ال field of view فيني هي شو ال field؟ ليش انت سريع يا عدول؟ ال FOV فيني غيره يا عدول؟ عدول انت معانا؟ عدول test 1 2 3 1 2 3. انت المفروض انه عملت mute لل game مش mute. ايوه انا عملت mute لل game بس انت ما عم ترد. لا والله بحكي معك وبقول لك اتذكر بس انا مش متاكد اذا موجودة ولا لا. ال setting okay. طيب خلينا ال gameplay auto center delay ما في. Video setting, full sync. ما في صح؟ Hello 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 hello. طيب شو بدنا نساوي هلا؟ عم نقول speak to the gold، هذا مدري شو اسمه. طيب وين نحن؟ Gold هذا راح تلاقيه الزلمة بالخيمة. تعال الحقني انا طلعت. انا عارف مكان الخيمة، نحن وراك. كيف تمشي بسرعة انت يا عدول؟ بسرعة او شوي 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 شوي. ما بدك تعطينا ال tips؟ هاي يا سيدي بدك تضلك ضاغط right click كانك انت بتعمل دفاع عن نفسك، ومجرد بدك تعمل انتشار بتكبس space بخط زي كانه انا بس. شو اسوي؟ هيك يعني. جيب السيف تبعك، تعال عندي. اكبس right click، طلع علي، اكبس right click، بعدين اكبس attack. Attack اي واحد يعني؟ Left click. ها؟ Left click. كيف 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 الماوس؟ ايوه. طيب وقف هيك. اعمل ضلك ماسك، اعمل hold right click. Okay. بعدين اكبس اكبس، ضلك كابس على ال attack، بعدين وانت بتتحرك تحط space. على شو ضل كابس؟ على ال right click، بعدين اعمل attack وانت هاوب. بس اعمل attack؟ بس اعمل attack. ما عم تزبط معنا يا عبدول. ضلك ماسك ال right click وضلك ضاغط على ال left click. تمام. ال Goldhoard هي هذا اللي هون تاعنا. طيب. Gold? Gold here, get chest. طبعا اعمل اشتري شيء، لازم نشتري. بدي اياك تشتري شغلات مثلا زي اللي هو شغلات زي مهام بتعملها لازم تعمل level up. طب اشتري شيء من عنده يعني ولا نمشي؟ بدك تمشي صعب. شو؟ بدك تشتري، بدك تمشي، يعود الامر لك. لا لحتى نخلص المهمة بدنا نشتري شيء ولا ما يحتاج؟ لا ما يحتاج. طيب هلا وين بدنا نروح؟ اشتريت ال voyage ثلاث وحدة؟ شو هي؟ voyage ثلاث voyage. Hello؟ Buy، لا ما عم لك شو بدي اشتري شيء ولا ما اشتري، اي وحدة اشتري؟ في 100 وفي 700 وفي 700. اختار اي وحدة. محطوط عليها X بس راح في هي اللي تحت zero محطوط. Go. Yes. طيب اشتريت شيء من عنده، كيف بفتح بال I inventory ولا شو؟ انا بقول لك كيف. Gold. Buy. Okay كلهم عليهم X اللون اللي فوق. Next available promotion. لازم تعمل level up. More gold. انت وين يا عدول؟ انت رحت على السفينة؟ شو عم تساوي يا عدول عند هذا الزلمة؟ واحدة أول شيء مش واحد. ها؟ هاي واحدة مش واحد. واحدة، طيب شو عم تساوي عند هاي الوحدة؟ هاي الوحدة يا سيدي هيك كثير ناقلة السفينة. ثمن كثير ناقلة السفينة. يلا شو بدنا نساوي يا عدول؟ انت هلا تعال حاني تحت الطاولة هاي، حط ال voyage عليها. حط ال voyage عليها. Okay. بقول ما شاء الله كل الاثنين حطيتهم، طب انا اختار اي وحدة فيكم. يلي بدك خلاص. على سبيل الفرض اخترنا هاي، تمام؟ المفروض انت تفتح عندك الخريطة مثلا ايش ال task اللي تعملها. المفروض تفتح عندي الخريطة. المفروض لا sorry غلط غلط غلط. المفروض تطلع لك خريطة. Hold Q، شايف؟ طلعت لك. Okay hold Q to open. بعدين Space. ال quest قصدك. Okay بدنا نروح على ال X صح؟ هي الخريطة اللي هي ال X فوق عند بين ال C وال D. اي بين ال1 وال2. لا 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 صح؟ مش هيك مش هيك، لحظة شوي. هلا شوف انت بتطلع على الخريطة هاي صح؟ ايه مزبوط. تمام. تعال في عندك في عندك خريطة mini map. شو عندي؟ تعمل zoom mini map. Okay هاي ال mini map. استنى استنى بس تختار بتدور. استنى بس لاني تعبان شوي. ايه قل لي. تمام، تختار بتشوف وين الخريطة اللي بدك تروح عليها، أي وحدة، فهي هاي الخريطة. بس فرانكل فرانكل فرانسيس كي، هاي هذه هي الخريطة. تمام، هلا أنا علمت عليها. وين موقعها؟ شايف احنا وين؟ هي مباشرة قدام. أنت كيف عم تحرك هي أصلا؟ بالماوس. ها؟ بالماوس، بعدين بحركها شوي شوي كمان. طبعا انا ما طالع الماوس عندي اصلا. بدك ماوس. شو اشتغل؟ Use the map table. Okay okay. محمد عم يستعمل الخريطة. ايوه هلا عم تشتغل. طيب نحن هلا محمد علم عليها ثاني. هذا هو المكان. احنا هاي السفينة. هذا هذا مكان الكنز ولا مو هذا؟ هذا هو. طيب ونحن وين؟ شايف احنا وين الخريطة؟ احنا السفينة هاي. نحن هاي السفينة هون، يعني بدنا نضل رايحين هيك على ال O. هاي احنا هاي السفينة، على ال P. Fire outpost. بدك تمشي بالشط اللي شايف راح تتحرك. احنا هون بهاي الجزيرة Enchanted Fire، تمام؟ مجرد انه نرفع ال anchor اللي هو هاي الطاف اللي هو نرفعها، بتنزل الأشعة وبتروح باتجاه الخريطة، تمام؟ هي north west صح؟ بدنا نروح north west. North west. Okay. تمام. North west، يلا let's go. طيب. نعم طيب. جاهزين؟ هون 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 احمد، هون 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 هون. انا ما قلت تنزل الاثنين لسه؟ ما نزل؟ لا لسه. اول شيء افهم هاي هاي. Okay بدنا نرفع اول شيء الساري. تعال يا محمد، يا محمد تعال، انت ابو عضل. هون هون، هي حط F. يلا يا ابو عضل. Okay هلا ما تروح تنزل انت محمد، ما تروح تنزل معنا. خليها خليها نص نزله مش نزله كاملة عشان اعرف اشوف. على فكرة في sloop، في sloop، في سفينة لاعبين ثانيين. في لاعبين ثانيين معانا؟ هو انت مش لحالك في ال game، في ناس كثير معك في ال game. هذيك السفينة M2. يعني السفينة بتكون اقصى. طيب محمد افتح لي البوصلة، افتح لي البوصلة، انت معك بوصلة، افتحها افتحها. Press ال Q، خليك كابسة بعدين روح على البوصلة. وين جاي لعندي؟ على فكرة البوصلة هي هون. ايه ليك، شفته شفته. Okay okay. North، نحن بدنا نروح north west، يعني بدنا نحط شوي يمين صح؟ شوي يسار، لأنه الخريطة قدامنا بالضبط. في سفينة ثانية من الأربعة يعني الجزيرة هي اللي عليها الدوار. أو اتجاه ما بعرف. هي سفينة مين؟ ليش هيك في عليها skin ولا شو؟ ارجع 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 ارجع. شو ساوي شو ساوي؟ ارجع يمين، ارجع يمين، خسرت كثير. شو قلت؟ ارجع وين؟ يمين يمين يمين. محمد محمد يمين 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 يمين، روح يمين روح يمين. حنفوت بالهي. فيها brake ولا ما فيها brake السفينة؟ فيها brake. brake بأسلوب معين بدك تسويه. في جزيرة بوشنا محمد، في جزيرة بوشنا. هي هاي الجزيرة. يعني هدي شوي، هدي هدي. نمشي شوي شوي. الإعصار على اليسار. لليمين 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 لليمين، انت عم تبعد. محمد يمين يمين، ليش هيك عم تروح؟ لا تفوتنا بالحيط. في قدامنا سفينة صغيرة، هذيك السفينة بتكون اثنين، بس مرات بيكونوا عاملين alliance مع ناس ممكن يكونوا فيها أكثر من اثنين. هذيك السفينة اللي هنيك؟ ايوه اللي على اليسار اللي عند الدوامة. مع شكلهم غير وهو السفينة الكبيرة. روح شوي يمين محمد، روح شوي يسار يسار. ما عم تبين السفينة. عليك عليك بوشنا بوشنا بوشنا. روح يسار يسار محمد يسار. بس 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 سيدا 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 محمد سيدا. سيدا وشوي شوي. لف على الهي الشراع. لسه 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 ايش عشان تبطئ السفينة. ايه عشان تبطئ السفينة، تمام. في سفينة هون على في سفينتين، سفينتين. انساك منهم بس شكلهم بيتخانقوا بعض على فكرة. بدك بيخانقونا ولا ما بيخانقونا؟ خلينا نصف بعيد ولا ننزل؟ تعال طب نزل الهي. ضروري بالضروري، انا رفعت الاشعة من عم بالضروري. بس بس نزلتها نزلتها نزلتها. يا فارس شو صار معك، نزلتها ولا لسه؟ okay عم يقول لي حط tab بيطلع لي more information او شيء صح؟ Set foot on all island within the Sea of Thieves. هذول المهمات يعني. افضل مكان مصادر، افضل مكان. بخالف بعض السفينتين. طب نحن هلا جينا من هون. خلينا نروح النص. Q بعدين هون هي في هدول الحجار الكبار، بعدين في هدلون هدلون، هي عند هذا الحجر بدها تكون. تعالوا احفروا هون يا شباب. هذا الحجر. محمد وينك؟ الله يا عدول، الله. محمد وين؟ طلع فصلت عندي ورجعوني. طيب يلا خلينا نروح نحن قبل ما يجي. بدنا نروح على السفينة؟ روح على السفينة، روح على السفينة ونزل، لفة لفة بسرعة لفة. أو بتعرف أنا تعبان، جيب لي إياها خلينا نطلع من هون. خليك قريب. ها؟ خليك قريب من الصخر. إذا نزلت ليه إذا نزلت بالمي بيروح الصندوق؟ لا ما بيروح، بس هقول لك ليش. اوه حرامي حرامي. طب خدني خدني انا كمان، اسحبني. الله عليك يا سلام. ارفع ارفع محمد معنا، ارفع احسن ما يطلع، ارفع. روح نزل الشراع يا محمد. ليش ما عم ينزل؟ مع الريح، مع الريح، شوف حركة الخطوط البيضاء. بالعكس هيك هيك حركتهم صح؟ لا لف لف على الجهة الثانية. لف على الجهة الثانية؟ شوف هلا شو شايف؟ حيطلع لك صوت وكأنه لحظة. Okay، الخطوط البيضاء اللي فوق مو بالمي. اكيد اللي فوق بالمي عم. ما هي الموجة عم تمشي بعكس عكس الريح. طيب ايش؟ ايش؟ الموج عم يمشي بعكس الريح، شوفوا عم يروح يمين الموج، شايفه؟ انا مالي بالموج، انسى الموج، انا الي على الهواء. طيب ليش تركت الدركسيون؟ حنغرق. ليه مصر انه يغير اتجاه محمد؟ الصندوق وين؟ حطيته تحت الصندوق؟ لا فوق قدام. اوه okay okay، في clothing. خلينا نلبس شوية اواعي. اوه نحط كفوف، يا سلام. اوه underwear، لا خلينا هلا لابسين هيك، خلينا هيك اكابر من دون underwear، ما بنحب ال underwear. طبعا كيف شاف كيف صار شكلي؟ محمد شو عم تساوي بالصندوق؟ نزله نزله نزله. ببيعه. كيف بنزله؟ ما بنزل. okay. غير اوعية يا محمد، ما في مراية بالسفينة؟ شو عم تساوي؟ فارس، يا فارس شو صار معك؟ احكي احكي يا فارس شو صار معك؟ نزلتها؟ لا عن جد يا فارس شو صار معك؟ يا فارس شو صار؟ تعرف في جلب كيف pirate نزل؟ شو هو؟ اخذك على مكان ما راح تلاقي توصل جلب كيف pirate نزل. والله انا حاطط صوتك 200% بس لساته والله ما غيرت. تمام تعال تعال تعال. بس اعطونا 1000، كل هالشغله هي على 1000. وينك محمد؟ تعال معنا محمد. نزل نزل السارية تبعيت ال boat، نزلة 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 ورا ورا شي مكان هون. ايه نزلة ورا هي محمد، السارية اللي كنا عم نرفعها. كيف بساوي spot؟ بقدر ساوي spot؟ كبيس X محمد بروح السيف من ايدك. ايه هلا نطلع. انا نزلت السارية ولا ما نزلتها؟ مو السارية ايه السارية هي خلص تعال لعنا، تعال ما حدا حيزرقه، تعال. ليش كيف بتسوي؟ في دراسة. نط بالمي ما بصير لك شيء، نط. نط بالمي واطلع من هون من عند الزلمة. لا لا ايه في سلم هون. عدول وين رحت؟ طلعت على الدرج؟ طب انا دمي ناقص يا عدول، كيف بدي ارجع اعبي؟ في شي بدنا ناكله؟ مو انا اللي اخذتها. محمد انت دمك عال ليش؟ بدنا كمان، هات اعطينا. بدهم منين بناخذهم؟ ولا بتشتريهم ولا بيجوك ولا كيف؟ دور دور هون. وين؟ هذول البراميل. لما تاخذ شغل بيعطيك فلوس، اخذ اكثر. الله يسامحك، طب كنت قلنا من الاول. شو بدنا نساوي هلا؟ صوتك بعيد. بقول لك هذا المكان عمرك ما رح تقدر توصل غير لما توصل مستوى 50 وتصير pirate leader. شو؟ والله اكثر من هيك صعب افرغ يعني عشان والله صوتك بعيد، وحاطه انا 200%. بعيد يا والله ما غير. انت اي شو عم تستعمل، مايك ولا شو؟ headset، ميكروفون headset. ما عندك ميكروفون غيره؟ انت ليش هيك اوعيك محروقين يا عدول؟ هي هيك. طب بدنا شو بدنا؟ بدنا اشباح يعني؟ هم كانوا ناس قراصنة وصاروا اشباح. تلعب تبع جاك سبارو؟ جاك سبارو؟ تبع Pirates of the Caribbean تلعبها؟ ايه عارفها. ايش بدك تسويه ولا كيف؟ بنسوي يلا let's go let's go، شو بدك نسوي نسوي؟ بس مو تموت هذا المكان. طيب هذا المكان اللي احنا فيه هلا هذا ما راح تقدر تعمل فيه اي شيء غير لما تصير pirate legend. Pirate legend اللي هو لما توصل مستوى 50. بدي وصل لشو؟ توصلها مستوى 50. مستوى 50 okay. عشان توصل مستوى 50 50 توصل مستوى 50 في ال ancient جزء ال Gold Hoarder ولا Sword of Roar ولا ال Merchant Alliance. هذول الثلاثة لما توصل مستوى 50 تصير pirate. كل واحدة لازم توصل فيها مستوى 50، وكل واحدة لها مهمات خاصة فيها عشان تتمكن من level up. We meet again. انت وين يا عدول؟ بدنا نساوي شي مهمات؟ طيب قبل ما نبلش المهمة خبرني okay؟ عشان هاي زبطت. شفت هاي؟ شفت هاي؟ تتذكر كليب؟ Cast away. تمام، عشان تختار المهمة واحد منها هاي هون واحد هاي هاي قدام بالضبط. Pirate life vote هاي. For okay. Vote for. لا مش هاي، هاي هاي هاي. حاول vote تبعك يا محمد. طيب ثواني، استنوا استنوا ثواني يا شباب. تمام يا شباب، هيك حنوقف لهون هذا المقطع. ان شاء الله حسجل مقطع جديد، نسوي هاي المهمة وبنزله ان شاء الله بكرة. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بهذا المقطع، وبنشوفكم على خير. ولو مو مشتركين اهلا وسهلا، يا ريت تشتركوا بالقناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.